في مي. لك كل يوم عم ننام هون، لك ما بعرف بتكسر ظهرنا بالارض. لك لا حرامات لا ضرريح، اذا بنروح نجيب مخدم من بيتنا بحبل ايديك، لك اذا طلعنا بننقسم يعني بننقسم ما بتعرف انت. لك الله يوفقك يا رجال الاسد، لك هون كل الاطفال عم تموت من الجوع والخرب. لك شو بدنا نساوي يعني حسبنا الله ونعم الوكيل. يعني بس طالبين منكم الامان، لك الامان يا انصاري الامان. لك يا الله كل الدول العرب ما عم نعرف كيف فينا. ليش روسيا على امتى بدك تتعنوا عم تتعامل نظام صار يضربنا. لك كلها لك طالعنا غير الله معنا الحمد لله. الله يفرج يا رب، الله.